الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. لا إله إلا الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا سورة الفاتحة 1 سورة الإخلاص 3. بسم الله الرحمن الرحيم. مالك يوم اللهم إنا نخفي ثواب هذا القرآن من القرآن الكريم وما قرئ من القرآن الكريم والأوراد والأذكار إلى روح الميت. اللهم اغفر له يا رب العالمين. اللهم اغفر له وارحمه رحمة واسعة يا رب العالمين. اللهم ارحمه واغفر له ذنوبه وآثامه وتقصيره في جنبك يا رب العالمين. اللهم اغفر للحاضرين. اللهم اغفر لمن مات من الوباء للمسلمين يا رب العالمين. اللهم اغفر لهم جميعا يا رب العالمين. وسهل لهم امورهم في قبورهم يا رب العالمين. وسهل لهم اسئله المنكر والنكير يا رب العالمين. آمين. اللهم اجعل امتحانهم في قبورهم سهلا ميسرا يا رب العالمين. آمين. اللهم اجعل اسئله المنكر والنكير سهلا لهم يا رب العالمين. آمين. واجعل قبورهم روضة من رياض الجنة يا رب العالمين. واجعل قبره روضة من رياض الجنة يا رب العالمين. واجعله ناظرا إلى مناظر الجنة في قبره يا رب العالمين. اللهم اغفر له تقصيره وذنوبه وآثامه وسيئاته وبدل سيئاته حسنات وضعف حسناته يا رب العالمين. آمين. اللهم اغفر لمن حضر في هذه الجنازة يا رب العالمين. آمين. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. آمين برحمتك يا أرحم الراحمين. Can I put it? Tell him to lift from underneath. الله أكبر. Are you sure it's the right way? الله إله إلا الله وحده لا شريك له.
कुत्ते मन लगे Put it through the handle there. Come on. Yeah. Come here. I don't think I can do this, brother. No. Really weak. Are you in? I'm ill, yeah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Allah Akbar. You gotta Lift it up. together. Lift it up. Slowly. Slowly. Bismillah. Very slow. Try to go slowly. Bismillah. Allah ilaha Adam. illallah. Bismillah. La ilaha illallah. لا إله إلا الله محمد رسول الله. Yeah, go back to the van. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. آمين. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم وصلي عليه. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله وغيره والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله محمد رسول الله. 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 لا إله إلا الله محمد رسول الله.
Dah order now, brother. Yeah. You nothing else here. Put it right there. On top. You can put it on top as well. It's on top of it. Huh? Most people are inside. On the side. When are they gonna put that? You go with fresh grapes, man. See, the soil's fresh now, and that's why it's dark. Later, then we'll have Did they let you visit the grave? واجعل هذا الامتحان في قبره سهلا آمين وجاوزه هذا الامتحان يا رب العالمين واغفر له وارحمه رحمة واسعة وأسبغ عليه نعمك يا رب العالمين وأسبغ عليه رحماتك يا رب العالمين اللهم أسبغ عليه رحماتك الظاهرة والباطنة يا رب العالمين اللهم اغفر له في خدمته للإسلام والمسلمين يا رب العالمين اللهم اغفر له بأعماله الصالحة يا رب العالمين اللهم إنه كان رجلا صالحا اللهم اغفر له يا رب العالمين وآنسه بالقرآن الكريم في قبره يا رب العالمين اللهم آنسه بالقرآن الكريم في قبره يا رب العالمين اللهم اجعل سورة الملك منجية له في قبره يا رب العالمين اللهم أزل عنه الوحشة في قبره يا رب العالمين اللهم اجعل أهلا له خيرا من أهله يا رب العالمين اللهم اجعل له أهلا في قبره خيرا من أهله في الدنيا يا رب العالمين اللهم اجعل له خير الرفقة وارزقه يا رب العالمين اللهم اجعله شافعا مشفعا عند النبي صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم وبارك على آمين برحمتك يا أرحم